السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اليوم فيديو جديد. اليوم غنوريكم واحد الفيديو غير ما فيه ما يتشاف، لا حول ولا قوة الا بالله. باش تعرفوا هاد المغاربة هادو اللي كاينين هنا راه ما كيخافوش الله، راه كيخليو الاسلام في المغرب، كيطلع هنا كيسيبو. غنوريكم واحد خونا شنو هو داير ليه. واحد المغربي تكرفس ليه على حوايجو، هو كاري عنده تيخلصو. شوف شنو هو داير، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللي كيتعدى على شي واحد الله ياخذ فيه الحق. يلا نخليكم مع الفيديو بلا ما نطول عليكم، وكتبوا لي الآراء ديالكم في التعليقات. يلا نخليكم مع الفيديو. واحد السلام عليكم. شوفوا حياتنا في الغربة كيفاش دايرة. هذا واحد السيد مغربي انا ساكن عنده، كان عنده بيت. البارح مع 2 الليل جا دخل عليا البيت، فيقني من النعاس وهو سكران، قال لي هز حوايجك وخرج. دابز انا وياه تخاصمنا، عيطت للبوليس، جاو عندنا داخلو داوني، عمرت déclaration، مشيت شفت الطبيب وداكشي، ومن بعد غنرجع انا والبوليس. غتكون الصدمة هي هذه، كلشي هرسوا ليا، كلشي كرفسوا ليا، كلشي. ما توقعتش انه يدير هادشي، بالرغم انه من اقليم خنيفره والشلوح لا عمرها دار بيرو. ما عرفتش شنو هادشي والله، كاين حشومه على المغاربة اللي يديروا في خوتهم هادشي في الغربة.